فماش ما اغلى من امي. وينك يما وسط اللمة، كان كما يمليه ليكون، كان كما يمليه ليكون، وندخل نلقى كيما فما تغلبني يما دمعة العيون، تغلبني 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 يما دمعة العيون. نحبها بصفة كبيرة، ما كيفاش نحكيها لك، اما نحبها، ربي يفضل لي، نحبه ونموت عليه. مش حاجة أخرى. راهو راجل زويلي، راهو ما عليه، ما عمره ما استحقينا حاجة، ديما يعطينا. كيفاه بابا علمنا على الحرام ما ندورش به. يا ماني مان ماني يا روما، ماني مان ماني يا يما، وخارجي متعدي حدود، حالف ما عادش نعود، يا وخارجي بالليل وبالسرقة، وقلبه مليان بالحرقة، يا وخلى أمه وخلى خواته وخلى الحومة اللي رباته، يا وكي سافر روما حياته، كي شاف طريق اخواته، صحت امه قالت واك وليدي راح عقلي معاه، مشى لا فيزا لا passeport، يا حلوة هزتو البحور. برجولية فك عليكم الحرقة وخليكم عايشين في تونس. نحكيو على غلاوة الأم، فماش أغلى من الأم في الدنيا، ما فماش حاجة. بالطبيعة ما فماش. فماش أغلى من الأم. بالطبيعة. قول هنا. غنيها. قول هنا، ما فماش ما أغلى من الأم. فماش ما أغلى من أمي. عندك حاجة تنجم تقدمها لنا؟ غنيها على الأم مثلا. تفضل، لك الميكرو. وي لا وينك يما وسط اللمة، كان كما يمليه ليكون، كان كما يمليه ليكون، وندخل نلقى كيما فما تغلبني يما دمعة العيون، تغلبني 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 يما دمعة العيون، وتصاور كيف البيت زادوا دايا زادوا دايا، يا ميمتي من فرقتك مضام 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 يا أمي، وتصاور كيف البيت زادوا دايا زادوا دايا، يا ميمتي من فرقتك مضام مضام مضام، آه يا أمي. وينك يما وسط اللمة، كان كما يمليه ليكون، كان كما يمليه ليكون، وتصاور كيف البيت زادوا دايا زادوا دايا، يا ميمتي من فرقتك مضام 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 يا أمي. كهو. ربي يفضل. عايشك. شنو هي علاقتك بأمك؟ نحب أمي، نحبها بصفة كبيرة، ما كيفاش نحكيها لك، أما نحبها، ربي يفضلها لي. ربي يفضلها لي. بالرغم بابا عصبي شوية ما يسالش، نحبه زاد هو، بالرغم هو ما يسالش يعيط عليا على مصلحتي، اما لا محرني نحبهم وقلبي بيه يعني. مالا باش بابا انا نقول بابا ما يتغشش، هي تعطينا حويجه على البو. والله لا عندي. ما عندكش. اما تحبه برشا. اما نحبه، يعطيك الصحة، نحبه ونموت عليه. فماش حاجة أخرى. راهو راجل زويلي، راهو ما عليه، ما عمره ما استحقينا حاجة، ديما يعطينا. يجيب لكم كيفاش شاقي عليكم. بالطبيعة بابا ما يخليش حتى حاجة، يجيب لنا اللي تصوروا أنت في مخك، اللي ما عنده هو أنا عندي، واللي ما عندوش نعطيه، نقسموه مع بعضنا، فهمت؟ أما معناتها ريت كيفاه بابا علمنا على الحرام ما ندورش به، فهمت؟ والثقة، خاصة الثقة هذيك تخلي لحد لحد. راجل بسيط أما مش مقصر. يعطيك الصحة، مش مقصر معنا في حتى شيء، أنا عايش أسعد الناس. خاطر بابا الحمد لله موفر لنا كل شيء، اللي حاجتي بيه نلقاه. شو تقول لهم؟ نحبكم ونموت عليكم برشا وربي يفضلكم لي. قلت لي عصبي شوية، البو يزمو عصبي شوية بالطبيعة. الأم عندها الحنينة وبو البو راهو أحن. لا الأم أحن. الأم أحن. وحتى البو أكثر شوية راهو. حتى ما يظهر. ما يظهرش، يعطيك الصحة، أما وقت الرسمي تلقى. يلزمك الحرص هذاك والسهر. بالطبيعة. أنت تتغشش منها شوية الحرص هذاك؟ لا لا بابا ذاك بالطبيعة، ما صحيح نتغشش شوية، أما نكون بابا وأمي بالطبيعة، ما عندي ما نام. قلت لي تحب تخرج زاده وعندك غنية على روما، سمعنا شوية منها. ما يصيرش. يا ماني مان ماني يا روما، ماني مان ماني يا يما، وخارجي متعدي حدود، حالف ما عادش نعود، يا خارجي بالليل وبالسرقة، وقلبه مليان بالحرقة، يا وخلى أمه وخلى خواته وخلى الحومة اللي رباته، يا كي سافر روما حياته كي شاف طريق اخواته، صحت امه قالت واك وليدي راح عقلي معاه، مشى لا فيزا لا passeport، يا حلوة هزته البحور. ما تخممش تمشي في حرقة؟ لا لا مستحيل. كلمة للشباب برج ولاية، فك عليكم الحرقة وخليكم عايشين في تونس، وربي يفضلكم من ميمتكم وخاي ما تشوش اميتكم كما قالت بالطبيعة، الام ما تستاهلش، شنو ذنبها هي؟ وكاوي ربي يفضلها ليا ميمتي، وربي يسهل اي واحد في خرجه معناتها قانونية معناتها، فهمت؟ وكا ان شاء الله ربي يسعدك. عايشك ربي يفضل.